السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، كيفكم اخواني؟ شو اخباركم؟ معكم سعيد من قناة The Breaking Wolf. اليوم جايب لكم لعبة One Wheel. اذا انتم شايفين هذا البسكليت اللي بعجلة واحدة اللي كانوا يركبوه المهرجين زمان، فبدك تحاول انك توازنه وتوصل لاكبر قدر ممكن بدون ما okay. فخلينا نتحدى بعض بهاللعبة ونشوف اكثر واحد كان فيكم بيوصل. لا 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 لا، ليه متر وسبعة؟ طبعا هاي انا اول مرة بلعب في اللعبة معاكم، واللعبة صعبة جدا، لا تفكرها سهلة. بدك توازن البسكليت بشكل يعني بجلط. والأسوأ من هيك انه انا حاليا بسجل يعني من برنامج من جوا التليفون بصور، فالتليفون صار بطيء شوي واللعبة صارت اصعب واصعب علي. فخلينا نشوف شو بيطلع معنا. okay. لا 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 لا، امشي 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 امشي. okay okay. طيب ارجع، امشي، ارجع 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 ارجع، امشي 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 امشي. بطل يمشي. لا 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 لا. نوصل ال5 متر. ايوه ايوه، لا. طيب يلا يلا يلا. لا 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 لا، اركز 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 اركز، ارجع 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 ارجع. لا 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 لا. يلا بدنا ننهي الفيديو، بلاش اطول ولا كلمة. ارجع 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 ارجع. لا. طيب وبعدين؟ يلا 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 يلا. لا لا، ارجع، امشي امشي، ارجع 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 ارجع، ارجع. امشي. لا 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 لا. طيب والحل والحل والحل؟ ولك امشي يلا ينعم. امشي. ايوه ايوه، لا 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 لا، مشان الله ولك امشي. امشي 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 امشي. نعنها. لا. طيب طيب يلا، المرة مصممين على 5 متر ان شاء الله. يلا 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 يلا. لا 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 لا. استهدي بالله. ولك امشي امشي يا محترمة. حلفت يمين ما تمشي. ايوه، بسم الله بسم الله بسم الله. مشكلة برنامج التصوير وانا بصور مبطئ اللعبة بشكل مش طبيعي، فمش عارف اسيطر بالمرة بالمرة. بصراحة انا لهون يئست، فيش مجال اني اكمل. ف يا ريت تدعموني اذا شايفينها بستاهل الدعم، واذا عجبتكم اللعبة يا ريت انكم تنزلوها وتتحدوني في اللعبة. للأسف ما جبت ال5 متر، فإن شاء الله لهون بكون انتهيت. فإذا كنت جديد على القناة يا ريت تدعمني، like share subscribe favorite، ويا ريت تشترك بالقناة الاحتياطية، رابطها موجود أسفل هالفيديو بالوصف. ولهون صار لازم أنهي الفيديو، أحكي لكم شكرا للمشاهدة، يعطيكم ألف عافية. كان معكم أخوكم سعيد من قناة The Breaking Wolf. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.